لكم les vidéos professionnelles اللي نخدمهم، les podcasts اللي حطيتهم واللي حنحطهم plus tard، les vidéos اللي دخلوا في le feed تاعي، les vidéos كامل اللي تلقاوهم اللي درتهم les derniers 7 mois، à part les vidéos make-up، كامل اني نخدم مع équipe بزاف professionnelle. كاين رجال خفاء، ناس خفاء راهم يخدموا معايا، هما كما نقول لكم يرجع لهم الفضل بواحد 60%. صح les scénarios تاعي، كلش تاعي، les idées تاعي et tout، mais التطبيق هو اهم حاجه، والتطبيق يرجع la boîte اللي راني نخدم معاها، ال proprio سي امين، اللي نقول لهم يعطيكم الصحه، اللي بلا بهم عمري ما كنت حنقدر ن améliorer خدمتي ولا محتواي في هذه المدة القصيره. et تبان لكم حاجة صغيره، mais هي حاجة كبيرة وجهد كبير وساعات من العمل المتواصل باش نخرج لكم هذيك النتيجة اللي تشوفوها في دقيقه.